شحال السلام خوت. بالنسبة لهاد الحول هذا، كما كتشوفوا حمرة الراس دايرة رباعي الخوت، باقا يلا جبناه. ها هو دا الثمن ديال 200، ها هو داير ب100. ها هو بالنسبة لهاد الخروف هذا 90 400 ريال. كتشوفوا راه ملكك تبارك الله، بلا متقلب فيه التقليب. هاد حمرة الراس هو راه ملكك تبارك الله، التقليبه كاينه. ها هو الخروف هذا تا هو 52، هادي الدراوش على قد الحال تبارك الله. وهذا ب50، هذا ها هو 5. شوف على قد الحال. هذا الخوت 49، زعما هذا الخوت تبارك الله تبارك الله، واخا صغير فيه ميد. هذا خوت راه انوب، هذا خوت هذا راه بحال ها هذا راه بحال هذا الخوت. شفتوه الثمن ديالو 140، تقليبه راه فيه. ها هو كاين هذا ب80. ديما باش تاخذوا الحواله قلبوه مزيان. ها هو بالنسبة للحول هذا قامولا رخيص وخداه وتقولف فيه. دار خوت فيهم مسيس هذا. هاي شوف هاي بلاتي نشوفو الحولي نوريها لكم. هاي المسيس هادي راه مسيس هذا الخوت. شا قداش كبيرة تبارك الله. ها هو تقولف فيه مولاه. عمركم تشوفوا شي حاجة رخيصة وتاخذوها. خليه شوية، خليه حتى شوية. كما كتشوفوا الخوت، اما الخرفان ديالنا دارا فندق الخروف هذا حمرة الراس زعما تبارك الله. كاين الثمن راه كاين.